حمزة شو قال formation؟ حاسب حاسب حاسب. باهي على الاخر الحقيقه، 2 jours طايره على الاخر، week-end qui n'était pas raté. حاجة تعلمنا حاجات جدد، bon خاصة باش يعاونونا توا في tout ce qui est community management وكل، معناها يبدا عندنا plus à ajouter للبلايص اللي قاعدين نخدمو فيهم. Sinon العباد ياسر طياره، l'équipe ياسر طياره، وهيك، merci. انا ايش قلت l'équipe نتاع ال session SEO سبتمبر؟ تبارك الله عليهم، يعطيهم الصحة. donc المهم خرجوا فرحانين وبالفايدة، هذيك هي الحاجة اللي تفرح. بشير؟ Formation اليوم الحق تعديت بالكدا، c'est une formation معناها assez pratique، تحكي معناها على اكثرية les cas les référenceurs معناها يواجههم كل يوم. ثم les étapes معناها نتاع référencement، من l'audit حتى ال reporting، tout le cycle نتاع référencement تعمل. والحق معناها حاجة باهيه برشا. ننصح معناها tout ce qui شكون intéressé ب référencement ديما يجي لوني ويحضر مع ال SMC، surtout les formations. سناء؟ Formation تحفونا برشا، ننصحكم تجيو باش تعملوها على خاطر تتعلموا برشا côté technique، تعرفوا de zéro jusqu'à l'étape finale de positionnement تاع ال site نتاعك techniquement، toutes les outils و les filles et toute l'équipe تحفونا على الاخر و je suis satisfaite بها. صح. مروان؟ Oui. Après خطب معنا نهار بركة en tant que مراقب presque formation، شنو رايك في ال rendement؟ والله contenu riche، contenu طايره برشا، يعاون اي انسان معناها يحب يفهم qu'est-ce que c'est que le référencement، les bases بتاعو وكل شيء، و tremplin بالنسبة لي انا باش يزيد يتعمق اكثر فيه، معناها خاطر ال formation هذي وحدها ماهيش كافيه، راهو لازم عباد تزيد تلوج وكل شيء. ميرسي. عايشك. عسلامة. عسلامة بيك، جيتنا من صفاقس بالذمة، شنو رايك في ال formation؟ جيت بصفاقس بالذمة على خاطر les SMC، على خاطر les SMC ديما تعمل في des formations طيارة. Je vous recommande ال formation هذيا، surtout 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 لل team نتاعهم، ياسر يوسعوا بالهم ويوصلوا لك المعلومة على الاخر. كيما مهالي معنا. عسلامة. Deuxième session تاع ال SEO 101، les impressions تاعك par rapport l'audience كل شيء؟ والله deuxième session تعديت باهية على الاخر كيما première session. Les candidats كانوا en forme، نهارين تعداو ماهمش ساهلين عليهم، اما تعداو بالكدا بالكدا ويعطيهم الصحة. البنات معايا زاده راوية وهاجر يعطيهم الصحة. الحمد لله كل تعدى ça va. هي دخت. Hello. هاجر. اهلا بيك. بعد نهارين ال formation، شنو تو les impressions تاعك par rapport للعباد و par rapport لل formation، par rapport لل programme؟ Par rapport ساعة للعباد اللي ما كنتش قبل نعرف، نتصور اللي فما شكون intéressé بال référencement، والا بالحق هذا ال référencement كانت الناس تتهرب منه وتقول هذه حاجة صعيبة اخطاني منها، mais بالحق اللي جربوا جماعة ال session الاولى وشكروها، يا اخي الناس جات تجرب فيها تو المرة هذه، ورينا ناس نهارين فرحانين وتعلموا، وان شاء الله من حسن الى احسن. وقت ال session جاي، وقت السوسه، وقت الصفاقس؟ والله ماذا بينا احنا في بالنا في اكتوبر فما حاجه، وقت نشوفوا كل شيء. تبعونا على les réseaux تاعنا الكل تعرفوا كل شيء في وقته. ميرسي. اكرام، nouvelle recrue في ال SMC. مرحبا. Après un week-end dense، شنو les impressions تاعك؟ باهي، c'est en fait je tiens à remercier l'équipe الكل. الحقيقة ما كنتش نتصور باش تكون هكايا formation، معناتها البنات كيما يقولوا ils nous ont dévoilé les secrets نتاع ال référencement الكل، حكاو لنا على خدمتهم كيفاش، على les techniques، ووسعوا بهم مع البنات الكل، donc merci beaucoup. الصحة. مدام، جيت من سوسة بالذمه هكا ولا؟ اعطيني les impressions تاعك par rapport formation. Déjà انت عندك bagage ولا en tant que développeur وكل شيء؟ عندي bagage. الحقيقة نشكركم الكل، surtout البنات يعطيهم الصحه. تعلمت حاجات جدد وفرحت اللي عرفتهم. الحقيقة والله l'équipe ياسر تحفونا، تعديو نهارين تحفونين، تعلمنا برشا حاجات جدد، وان شاء الله فما session جاية اكيد باش نجي، مش تراتيها. وان شاء الله نحطكم في سوسه. ان شاء الله، مرحبا. اكيد احنا ماشيين سوسة راهو. مرحبا مرحبا. صفاقس. اي، سوسة وصفاقس ان شاء الله. سيد. اهلا وسهلا. انت حضرت deux sessions، حضرتهم de façon هكا شوية شويه. شطر بشطر، donc نلقى الوقت ديما نقعد. لا، vraiment formation طايره على الاخر، surtout اللي فما برشا partage نتاع trois formatrices، donc اكثر expérience، اكثر معناها كل واحد يعطي l'avis نتاعو كل. du coup اللي باش يحضر ال formation يلقاو des informations riches اكثر، ومعناها des informations من عند ثلاثة عباد. donc ال formation طايره على الاخر، l'ambiance ça va، l'équipe ياسر تحفونا، وكا مرحبا بكم كما كل مره. صح. سي.